عقدنا في دارو. وهذا في العراقي يسمى راجل ما شاء الله. واش قصدك العقد؟ عقدتو ولا فتحتو؟ فتحنا. parce que ما كانش عنده هو papiers. ما كاش. وهو كذب عليا قال لي راني ب les papiers. هو طفرت فيا، من بعد كي زدت بنتي درتها على اسمي. ومن بعد انا دخلت، كان وليدي عندي وليدي كان مريض في حاله grave. دخلت باش le temps نعاود نولي ن récupérer بنتي. بنتي كانت شوية مريضه من خاطر انا un accident، هي كانت مريضه كي كنت بكرش بها. زيدتي بها في مارس؟ في تولوز. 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 راكي شافيه l'hôpital؟ ايه l'hôpital، شافيه على l'hôpital حتى في la mairie اللي في la place Capitole. اللي زيدت في la place Capitole، la mairie اللي تما. ما دخلتها عند، قالت لي l'assistante sociale تما، قالت لي راهي mal à l'aise، قالت لي تقدر في الطيارة تمرض. قلت لها نخليها من بعد نعاود نولي ن récupérer بنتي. كنت معاونة باش نعاود. من بعد جات هذيك الاشياء السوداء وجاو شوية عندي problème مع وليدي كان مريض بزاف. للان عليك وين جريت؟ صح، انت اللي خليتي عندها الطفلة؟ l'assistante sociale. ما كي شافي على اسمها؟ لا لا، المركز اللي درت تاع الدراري. هي assistante sociale ولا nourrice؟ nourrice. donc ماشي تبع الدولة؟ لا لا، تبع الدولة. تبع الدولة. تبع الدولة. ومن بعد راح واحد من فاميلتي. حللته كاع، وصل ثم لتولوز سقسا، قالوا له لازم تكون يماها الحقانيه. صح، هاد la nourrice ما حوستش عليك كيما جيتي؟ عييتي؟ والو والو، على بالك وليدي شو قد تشوف طيارة في السماء هكذا فيتو، نقول لها سلمي ليه على سنة. أنا مشوية مش بحاجة، وليدي متمنية حاجة في حياتي نشوفها ونعنقها وربي اللي اديني الحمد لله. هذا واش انا متمنية. لا ان شاء الله تلقايها، parce que دوك راهي زايدة في 91 هي. ايه هي تلقايها صغيرة ماشي كبيرة شغل. لا لا ما عنديش يوسف وليدي، راني مقهوره. قلت لك وين نشوف اللي كيفاش اللي يحاولني ولا كيفاش ندير. انني دوكا retraitée. كنت نخدم مع الجدرميه، ماشي جدرميه، كنت نخدم عند ولادي الحمد لله ما خلاوش عليا. خرجت ب1,600,000 الحمد لله يا ربي. Malgré ça الحمد لله عندي وليداتي متزوجين الحمد لله. ما سيتيش ديري فيزا وتطلعي انتيا؟ سيت عندها بزاف اللي سيت الفيزا وما قبلوها ليش، مول العشية السوداء سيت وما طاوهاليش. صح، ما تكونش هي مع باباها؟ Non. بالك هو حوس عليها؟ لا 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 لا. خاطر انا من بعد اللي كي سقسيت واحد فاميتو، سقسيتو راه عنده presque واحد وقيلا 21 سنة، قال لي في الحبس. وانا وصلت من بعد وصلت حتى لمصر. للقاهره à peu près ديك l'adresse هي ما وين تحوس الناس كاع. انت واش كي حاسه؟ كي حاسه هي عايشه؟ إيه. قلبك واش يخبرك لدابا؟ نعنقها برك يوسف، هذا واش نتمنى نعنقها نشوف وجهها هاكي. عييت خبيت كان يدس غير في قلبي. نهار نهضر عليها ولا ماني نقولها يا يوسف وليدي. ولا ماني نقولها، اقسم بالله ماني نقولها. لا لا ان شاء الله تلقايها، وحنا نسيو باش نعاونوك. بصح الحاجة علاش طولتي باش جيتي عندي؟ انا عندي شحال وانا نخدم. انت ما جيت نجبدك بالسيف. حتى رحت للشروق الاخرى عطاتني واحد الطفيله numéro التليفون تاعكم، لقيت وحده قالت لي انا وين جايين. وين كي ساكنة دوكا؟ حمر العين. تيبازا. ايه. انت كي قابله تجوزي في التلفزيون؟ ولا راني نسرق. خلاص شوفي، انا دركا ما رانيش خدام شغل، ماشي مانيش خدام، مازال باش نبداو نصوروا. بصح غير يعطونا la date اللي نصوروا فيها نعيط لك. نعيط لك وتجي تجوزي معنا، بصح انا من دوك نبدا نسقسي على بنتك. نعم. لا لا يخاف، لا مزية لا مزية. والله العظيم. لا الله غالب، الله غالب. لا لا ان شاء الله تلقاوها. عييت. عييت. عطيني ال numéro اللي نعيط، parce que هذا اللي نعيط فيه مانيش نقبض وليدي. بالك ما كيش تعيطي لي في تاعي. هاتي نكتب لك ال numéro تاعي. ولا اللي نعيط فيه. لا لا ماشي تاعنا كاع هذا. يا حي، وهذه هي اللي قالت لي. بالك هذه تخدم معانا، دوك نكتب لك تاعي انا باش كي تعرف. ديولي في ورقة هاد التليفون منين ذاك ويديرها لي. خلاص دوك نكتبها لك في. هذه تصويرتها. ايه. كيفاش جبتيها؟ هذيك جبتها معايا. وهذه خليتيها في هاد l'âge؟ ايه. هاي تشبه لك. الله يبارك. سميتيها السما. سنا لغة. سنا لغة. خلاص. نوصل.